Toutes ces régions. C'est bon. الامور تمشي لاباس. بدينا الافتتاح 8 صباحا. المواطنين بداو يجوا يعني يأدوا باصواتهم. رانا pour le moment رانا 10 منتخبين جاو ينتخبوا. الامور تسير مليحة وطبيعيا. جيت باش نأدي واجبي مع الجزائر اولا، مع هاد الشهداء، مع هاد المجاهدين اللي حروا الجزائر في 54، والحمد لله الجزائر حرة مستقلة. إلا حبينا التغيير في هاد البلاد ولا حبينا جديد، جزائر جديدة للأجيال القادمة باش يحملوا المشعل سيرد الثقة. جيت نأدي واجبي باش نمد صوتي للشخص المناسب في المكان المناسب. إن شاء الله جزائر جديدة، إن شاء الله بعهد والجرح القديم اللي راهو والجرح الجديد اللي راهو لكل الشعب الجزائري داخل وخارج الجزائر. هذا رد الثقة اليوم. اخرجوا يا مواطنين، ادوا واجبكم، خموا على الجزائر جديدة، وان شاء الله اليد في اليد نعاودوا نبنوا جزائر جديدة ان شاء الله باذن الله.